بون نشوفوا ليكزيرسيس نيميرو 10 خاص بلا لوجيك ومازال في لي زيكزيرسيس اللي هما خاصين غير بلا لوجيك مازال ما انتقلناش لي ريزونمون باقيين سيريات ديال لي ريزونمون. بون نشوفوا ليكزيرسيس نيميرو 9 on considère la proposition suivante P اللي هي P quel que soit x نحاول نكتبها قدامي هنا باش نكون كنخدموا عليها quel que soit x ou bien pour tout x appartiennent à R plus il existe que y appartienne à R tel que x carré moins xy plus y carré égale à 0. C'est bien. Alors, je vais vous dire déterminer la vérité de la proposition P ou bien déterminer la valeur de vérité de la proposition P. Ça veut dire est-ce que cette proposition P vraie ou fausse. يعني بغينا نعرفوا هذه البروبوزيسيون هذه واش صحيحه او خاطئه واش vrai ou bien fausse. بون باش يمكننا حنا خصنا دابا نديرو لي تيب ديال هاد البولينوم هادي سي بيان او بيان ليكواسيون دو دو فاريابل خصنا نعرفوها نديرو لي تيب نشوفوها ما نقدوش نحكموا عليها هي كيلكو سوا اكس ابارتيان ار بليس il existe que y appartient à r donc اسكو بوسيبل كتساوي زيرو الله اعلم. دونك الا كانت كتساوي زيرو ça veut dire que l'équation admet solution. الا ما كانتش كتساوي زيرو اوتوماتيكمون كو ليكواسيون نادمي با دو سوليسيون. مي كنقول تساوي زيرو صافو دير كو هاد المعادله تقبل حل. الا كانت هاد المعادله ما كتقبلش حل راه ما يمكنش تكون كتساوي زيرو. حنا غنشوفو دابا ناخدو كوم كوا ناخدو اون بوز كو هذا الفاريابل وهذا عدد معلوم. اون بوز حنا مثلا هذا هو الفاريابل وهذا عدد معلوم واخا اون شنو اون اكس كاري moins xy plus y égale à combien 0. سي بيان. الا خدينا دلتا نحاول نبينها هنا ناخدو ا بي هادو لي كوفيسيون ديال اللي كيكونوا اكس اي وناخدو سي. سي بيان. اون بروندر شنو هو العدد اللي قدام هنا واحد هنا اللي هذا هو الفاريابل وهذا عدد كنعتبرو معلوم دونك موان y وهذا هو y كاري اللي هو سي. سي بيان. الا خدينا دلتا شنو كتساوي لنا اللي هي بي او كاري اللي هي موان y توت كاري موان 4 فوا 1 فوا y كاري اللي هي سي. هنا موان 4 فوا 1 فوا y كاري. سي بيان. نجي نكمل الحساب ديالي هنا ونشوف اسكو نخرج. الا قلنا y موان y كاري اللي هي y كاري مزيان موان 4 y carré. On peut le factoriser باش ب y carré. C'est bien. إلا عملنا ب y carré كنديرو y carré comme ça. بون شنو كتبقى لنا هنا ما بقى والو اللي هي 1 موان 4. C'est bien. Alors delta égale à combien moins 3 y carré. C'est bien. Bon moins 3 y carré. حنا دابا خصنا نشوفو اسكو حنا دلتا عندنا ثلاثه ديال لي كا سوا دلتا يكون سوبيريور ا 0 سوا دلتا انفيريور ا 0 سوا دلتا ايغال ا 0. سي دلتا سوبيريور ا 0 يعني اذا كان دلتا كبر من 0 كتكون ليكواسيون ادمي دو سوليسيون جوج الحلول يعني كاين حل. الا كان دلتا ايغال ا 0 دونك ليكواسيون ادمي حل واحد يعني سول سوليسيون. الا كان دلتا انفيريور ا 0 ليكواسيون نادمي با دو سوليسيون ما كتقبلش حل. يعني الا ما كانتش كتقبل حل دونك هادي اوتوماتيكمون فوس. علاش؟ حيت ليكواسيون عندي ما كتقبلش حل. واخا دابا شنو خصني نعرف؟ خصني نعرف اسكو هاد دلتا انفيريور او سوبيريور ا 0. الا جينا حنا خدينا اون سي كوا اون سي كو ماذا كو دلتا كو ايغري كاري طونكو عندنا لا بويسونس نومبر اللي هو بير يكون شنو ما بغى يكون باش ما عوضنا هاد ايغري هادي حيت عندنا الاس عدد زوجي كيكون توجور سوبيريور ا 0 مزيان او ايغال طونكو هنا ايغري ابارتيان ا ار. سي بيان. اذا عمرو ولكن هنا طونكو اكزيست نقدو نقولوا مثلا ستريكتومون سوبيريور ا 0. سي بيان. بون اذا الا كان هذا سوبيريور ا 0 لا درنا هنا موان 3 ايغري كاري مي كنضربو في عدد سالب باش غيولي انفيريور ا 0. سي بيان. هنا كان بوتيتر نديرو ايغال سي دونك دلتا مالها الا كان هذا
moins 3y au carré inférieur à 0, يعني delta inférieur à 0. Alors, l'équation n'admet pas de solution. C'est bien. Alors, l'équation n'admet pas, يعني لا تقبل حل. n'admet pas سي بيان. بون n'admet pas solution. الوغ هاد المعادله هادي ما تقبلناش حل، وبالتالي شنو؟ وبالتالي راه هاد البروبوزيسيون كامله مالها فوس. سي بيان. دونك نقدر نكملها. اذا شنو غتجي دير؟ دونك البروبوزيسيون كنتمنى هاد الشيء هو جيستيفيكاسيون. الوغ نقدر نمسح غير هادي. دونك شنو قلنا؟ نادمي با دو سوليسيون سافو دير كي عمرها ما تساوي زيرو. مادام ما كتقبلش حل عمرها ما تساوي زيرو، يعني بي اش كانت هنا؟ فوس. سي بيان. هادي غتكتبوها تحت من هادي بطبيعه الحال. هادي هي جيستيفيكاسيون. بون من بعد ما سالينا السؤال نيميرو 1 ديتيرميني لا فالور دو فيريتي ديال لا بروبوزيسيون بي، ها حنا اون ديتيرميني لا فالور دو فيريتي. شنو وصلنا؟ بي مالها فوس. بوركوا؟ حنا وصلنا كيفاش ميثود كيفاش عرفناها. حنا عاطينا اكس كاري موان اكس ايكغيك بلس ايكغيك كاري ايكال زيرو. وي نشوفوها. مي جينا درنا دلتا وحلينا المعادله، درنا الحل المعادله صناها ما كتقبلش حل. طونكو ما كتقبلش حل عمرها ما تساوي زيرو، وبالتالي هذه خاطئه ما صحيحاش. سي بيان. من بعد ما سالينا السؤال واحد ننتقلوا للسؤال نيميرو كيستيون نيميرو 2 ونديرو دوني لا نيغاسيون دو لا بروبوزيسيون بي. نمسح هادشي ونجاوب على لا نيغاسيون ديال لا بروبوزيسيون بي. كيستيون نيميرو 2 ونجي هنايا عندنا بي. هذا الرمز ديال بي، هذا الرمز د لا نيغاسيون. اما كنكتبوه هكا واما كنكتبوه بهذه الطريقه واما نكتب نو بي. سي بيان. اللي بغينا نديرو سي بون. غنكتبو هذا هو الرمز د لا نيغاسيون ديالنا. كيلكو سوا لا نيغاسيون ديالها il existe que x appartient à r plus point virgule. هنا عندنا il existe que y غتولي كيلكو سوا y appartient à r x carré moins x y plus y carré alors différent à 0. يعني لا نيغاسيون ديال ايكال هي ديفيرون. وهكذا غنكون كتبت لا نيغاسيون ديال السؤال نيميرو 2 وديال البروبوزيسيون ديالنا، وانتهينا من التمرين رقم 10. ننتقلوا كذلك للتمرين رقم 11 في الفيديو الاخر.